اقرأ فإنك ذو نسم، ليس الجهول كمن علم. اقرأ فإنك ذو نسم، ليس الجهول كمن علم. اقرأ بأول آية نزل الكتاب المحتكم، والله علم خلقه، والله أقسم بالقلم. غادي ندير واحد بسيط غابير باش شفنا من قبل. كنا الا غادي تلاحظوا اول حاجه غادي تلاحظوا باللي هذا لونفيرونمون، هذا الدوكيمون هذا اللي فاتح انا، غادي تلاحظوا باللي انه مختلف على لي دوكيمون اللي خدمنا بهم في القسم. يعني تما في القسم كنخدموا بمايكروسوفت وورد 2007، وهذا مايكروسوفت وورد 2016. داكشي علاش بحال درنا ليه لا ميزاجور، داكشي علاش كتشوفوه مختلف. ولكن داكشي اللي كاين في 2007 كاين في 2016، غير هو كيكون في 2016 بيان سور زايدين شي حوايج. اول حاجه غادي نلاحظوا باللي لي زونغلي اللي عندنا من اكاي حتى الافيشاج هما نفسهم. كاين واحد الاختلاف هنايا، كان في 2007 عندنا بوطون هنايا في هاد البلاصه هادي بوطون اوفيس، هنا في بلاصه بوطون اوفيس عندنا فيشي. دونك الا دخلنا فيشي غيجبد لينا اي حاجه كاينه في البوطون اوفيس، من اونغيستري سو اللي ديجا هضرنا عليهم. بون هاد لا بارتي هادي كامله قلنا كنسميوها غيبان، وكل غيبان فيه بزاف ديال لي زونغلي. دونك اكاي سيت ان اونغلي، انسيرسيون، كرياسيون جوسكا افيشاج. هادو دائما فيما غادي تفتحوا مايكروسوفت الوورد غادي تلقاو دائما لي زونغلي ستاتيك، تنسميو لي زونغلي ستاتيك حيت دائما كيكونوا من افيشاج، من اكاي بليتو حتى لافيشاج. داكوغ، كل اونغلي قلنا كيتكون من بزاف ديال لي جروب. دونك هذا الجروب هذا سميتو بريس بابي، هذا الجروب هذا سميتو بوليس. هنا كنلقاو واحد البوردور، واحد الحدود من هنايا حتى لهنا. هاد الحدود هادو تيبين لنا باللي هاد الجروب هذا كيبدا من هنا وتيسالي هنا. وهضرنا على هاد الجروب هذا شنو تيدير، لا ميزون فورم دي كاركتير، تيزوق لينا الحروف والارقام والعلامات اكسيتيرا. هذا سيدنا لا ميزون فورم دي باراغراف، سميتو جروب سميتو باراغراف. يعني تيدير لينا تيقاد لينا الفقرات ديال النص. باغ اكزومبل هاد لا بوطون هادي هي الينيومون ا غوش، يعني الا كنت كنكتب بالفرنسيه دونك غنكليكي على هادي. الا نلاحظوا هنايا هاد البوين دانسيرسيون عندنا هنايا، الا كليكيت هنا هي تحولت ليا هنايا، يعني هنا غادي نكتب بالعربيه. هاد لا بوطون هادي تدير جوستيفيي، كتقاد ليا النص تدير جوستيفيي. هنايا هاد لا بوطون تدير ليا سونطري، يعني الا بغيت النص ديالي يجي الوسط تندير سونطري. دونك هادشي شفناه. نشوفوا دابا هاد لا بارتي هنا كتشوفوا هنايا واحد المسطرات. هاد لي ريغل قلنا تقدر تفتح الدوكيمون ديالك وما تلقاوهمش، تقدر تلقاهم بحال هكا. دونك الا ما لقيتيهمش تمشي لافيشاج. فوالا هنايا هاد لا بارتي هادي هنايا في ريغل كتكون بحال هكا مربع فقط، يكون فقط مربع. دونك الا بغيت انا هاد لا ريغل تبان ليا كنكليكي عليها كتبان هنايا كوشي. دونك ها هي لا ريغل كتبان ليا هنايا. هاد كتلاحظوا بلي لا ريغل فيها جوج ديال الالوان، واحد غري واحد ابيض، ولا كيكون زرق وهذا الابيض. دونك هذا الابيض شنو معنيته؟ نرجعوا لاكوي. معنيته ان الكتابه كتبدا ليا من هنا وكتسالي هنا، كتبدا من هنا وكتسالي هنا. وهاد لا بارتي هادي اللي بالكري هادي هنا الفراغ. دونك هنا ما يمكنش ليا نكتب. لاحظوا بلي البوين دانسيرسيون كتبدا ليا من هنا مقابل ديال هاد لا بارتي البيضاء. دونك الكري سون دي مارش. داكوغ، لا ميم شوز هنايا هاد لا ريغل هادي اللي كتجي عموديه حتى هي للفوق ما يمكنش لنا نكتبو. هادشي اللي شفناه. بون عقلوا مزيان على هاد لونفيرونمون دو طرافاي. قلنا الا بغينا نديرو لانسيرسيون، نسيت ما اكدتش لكم على هاد لا بوطون هادي. هاد لا بوطون هادي شنو قلنا؟ تدير لا ريبرودوي ديال لا ميزون فورم ديجا افيكتوي. دونك ملي كنكون انايا باغ اكزومبل درنا خدينا واحد الكلمه باغ اكزومبل بونجور، ياك هاد بونجور هادي شديتها درت لها واحد لا ميزون فورم، درت لها كولور باغ اكزومبل بلو، درت غرا، درت ليها في لا طاي ديالها خدينا باغ اكزومبل 24. داكوغ،
درنا ليها سولينيي ايطالي اكسيتيرا. درنا واحد المهم زوقنا. خديت واحد الكتبه ها اكزامبل وجدان نحط جوستومون لا سوري على بونجور، نحط هكا نكليكي وسط ديك الكلمه بونجور بحال هكا، نجي عند ريبرودوير ونكليكي عليها ونجي ندير هكا نسيليكسيونيها. فوالا غادي يطبق ليا لا ميزون فورم اللي كاينه في بونجور، يطبقها ليا في الكلمه ديالي اللي بغيت ندير لا ميزون فورم بحالها. سي بيان. دونك دابا كنا اخر حاجه شفنا هي لانسيرسيون دي زوبجي. شفنا لانسيرسيون دي زوبجي لانسيرسيون دي زوبجي باغ اكزومبل درنا واحد كنا درنا واحد التكست سميتو traitement de texte. دونك هذاك traitement de texte الا بغينا نقادوه، قلنا اول حاجه الا بغيت نقادو ندير له كتابه فنيه word art، قلنا تنسيليكسيونيو ندير واحد سيليكسيون، تمشي لانسيرسيون. فوالا في لانسيرسيون بون انا بغيت انسيري جو فو انسيري ان word art، بغيت نضيف واحد الكتابه فنيه. اول حاجه تندير تحديد النص، تنحدد النص اللي بغيت ندير له الكتابه الفنيه. تمشي لانسيرسيون. دونك بويسك انا باغيه ندير بغيت ندير انسيرسيون اضافه، دونك اوتوماتيكمون غنمشي لونغلي اللي سميتها انسيرسيون. فوالا هنا انسيرسيون وورد ارت وكنختار وورد ارت اللي بغيت. فوالا تيطبق ليا على النص اللي درت له لا سيليكسيون. لاحظوا النص اللي درت له لا سيليكسيون. هضرنا على لانسيرسيون، هضرنا على لانسيرسيون ديال زون دو تكست. دونك فوالا عندنا هاد لا زون دو تكست، هنا كنكليكيو على زون دو تكست. يا اما كنختار لي زون دو تكست اللي عندنا هنايا اللي كيطلعوا لك هنايا باغ ديفو، يا اما كندير ديسيني اون زون دو تكست. فوالا كنرسم الحدود لي بوردور اللي بغيت هاد لا زون دو تكست يكون فيها. داكوغ. وكنكتب هنايا اشنو بغيت. كما قلت لكم هادو من اكاي حتى لافيشاج سو سون دي زونغلي ستاتيك، ولكن لاحظوا فاش كنكليكي على واحد لوبجي، ماشي على واحد الكتبه، ماشي على كتبه عاديه بحال بونجور، بحال كلمه بونجور. لاحظوا انا هي بونجور كتبت عليها كليكيت عليها بلوتو، ما وقع حتى شي حاجه، حتى شي تغيير في لي زونغلي من لاكاي حتى لافيشاج هما دائما. ولكن اون فوا هذاك لوبجي اللي درت كنكليكي عليه كتزاد ليا واحد لونغلي ديناميك، يعني هاد لونغلي امتى تطلع ليا حتى كنكليكي على واحد لوبجي. داكوغ. ماشي كنكليكي على واحد الكتبه، كنكليكي على هذاك لوبجي تطلع ليا. دونك هاد لونغلي هادي اشنو الدور ديالها؟ هاد لونغلي دائما كتلقى الدور ديالها كيخص هاد لوبجي اللي كليكيت عليه. دونك فوالا هنايا الا بغيت نغير الكتبه، بغيت ندير واحد رومبليساج ديال التكست، يعني الخلفيه ديالو كيفاش من لون تكون فيه هنايا، هذاك البوردور ديال هذاك النص اللون ديالو كيفاش بغيتو يكون اكسيتيرا. مفهوم؟ واحد الحاجه مهمه، لابياج كنا هضرنا عليه ونعاود نذكر عليه. لابياج هو هنا في الميكروسوفت وورد 2007 اللي شفنا كيكون عندنا الرسم على عوض هذا القوس، هذا كيكون عندنا واحد التصويره ديال واحد الشيان. داكوغ. دونك كنا هضرنا على كاغي ياك، وهضرنا على او ايبا. دونك او ايبا شنو معنيتها؟ ان الكتبه تكون يا اما فوق هاد لوبجي يا اما تحته. داكوغ. لاحظوا هاد بونجور اوتوماتيكمون بونجور كانت في الجنب، اون فوا درت في لابياج او ايبا هبطات الكتبه بوحديتها لتحت، حيتاش انا ما قلتش له تكون الكتبه في الجنب، يا اما تكون يا اما الفوق يا اما لتحت. لاحظوا الا حركت هذا هبطو شويه هي غادي تطلع الفوق. مزيان. لا ميم شوز هنايا بالنسبه لونغلي ديناميك، لا ميم شوز الا كليكيت على هذا لوبجي اللي هو زون دو تكست غادي تطلع ليا
واحد لونغلي خاصه بهاد زون دي تكست، يعني خاصه بالشكل ديالو. دونك فاش كنبغيو نرسمو واحد الشكل لانسيرسيون دون فورما، تنجيو هنايا لانسيرسيون، تنمشيو للفورم، تنختاروا الفورما اللي بغينا. باغ اكزومبل هذا ايطوال، وتنرسم هاد الحدود ديال هذه كي بغيتي قداش بحال هكا. داكوغ، لاحظوا باللي هنايا هاد الفورما عندها واحد لونغلي ديالها. دونك انايا ما بقاش عجباني هاد ليطوال، بغيت نبدلها. تنجي لهنا فورما، تنكليكي على هاد لوبجي باش تطلع لي فورما، تنجي لفورما، تنجي هنا موديفي لا فورم، وكنختار الشكل اللي بغيت. داكوغ، مزيان. اخر حاجه شفنا هي لانسيرسيون دو طابلو. دابا غادي نشوفوا لانسيرسيون دو طابلو اللي كان بزاف منكم كان غايب، غادي نهضروا عليها، وان شاء الله كما قلت الاخرين راه كاينه في الامتحان. دونك ركزوا في هاد لا بارتي مزيان مزيان.